مرحبا واهلا وسهلا فيكم بقناة وصفات عبير الورد. اليوم رح نعمل اطيب كيكة ليمون منعشة وهشة وطرية واسفنجية بخطوات بسيطة وبطعم شهي جدا، ورح تطلع معنا كيكة رهيبة طعمتها بتشهي القلب واسفنجية وخفيفة. ولا تطلع معكم حبايب قلب الوصفة ناجحة ومضمونة 100%. لازم تشاهدوا الفيديو بالكامل وتطبقوا كل خطوات العمل. وقبل ما نبدأ بالمكونات وطريقة التحضير، إذا كنتوا أول مرة بتشاهدوا قناتي بتمنى منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد والضغط على زر لايك لحتى تدعموني. يلا نشوف المكونات وطريقة التحضير. بدي ليمونتين حجم كبير غسلتهم ونشفتهم، وهلا بدي اخد برش الليمون وبرش الليمونتين بس ما بوصل للجزء الابيض لحتى ما يعطي مرار للكيك. بعدين بجيب 5 بيضات ضيفهم بالخلاط. البيض لازم يكون بحرارة المطبخ، طلعتهم قبل بساعة من البراد، بخفقهم بالخلاط لمدة تتراوح من 3 دقايق ل5 دقايق. بعدها بضيف معلقتين كبار من برش الليمون. برش الليمون بيعطي طعم كتير طيب للكيك وبنفس الوقت بيقضيلي على زنخة البيض. هلا إذا حابين تقيسوا بالفنجان بدي 5 فناجين من السكر، إذا حابين تقيسوا بالكاسة بدي كاسة وثلثين الكاسة من السكر. بنزل السكرات تدريجيا لخليط البيض وبضل عم أخفق بالبيض. نزلت أول كاسة وهلأ بنزل نص الكاسة الثانية. بننزل السكرات تدريجيا ونستمر بالخفق. لازم حبايب قلبي قبل ما نبلش بتحضير كيك نحمل الفرن على درجة 180 لبين ما نجهز الكيك بيكون الفرن حمي. هلأ ضفت معلقة كبيرة من الفانيليا. بستمر بخفق البيض ليصير الخليط على بياض. هلأ بضيف معلقة طعام من الخل الأبيض، الخل بيعطي هشاشة وارتفاع للكيك. وهلأ رح أضيف 3 كوب من عصير الليمون الفريش بيعادل فنجان قهوة. وإذا متواجد عندكم نكهة الليمون ضيفوا نص معلقة كبيرة، ما متواجدة ما في داعي تضيفوها. أنا ضفتها لأنه بتعزز النكهة وبتعطي طعم وريحة كتير طيبة، بس إذا ما متواجدة ما في داعي تضيفوها. نستمر بخفق الخليط. وهلا رح نضيف 3 الكوب من الحليب دافئ بيعادل فنجانين قهوة حليب، لازم يكون الحليب دافئ. ورح أضيف نصف كوب من الزيت النباتي منضيفه ونستمر بالخفق. وإذا ما متوفر عندكم حبايب قلب الخفق الكهربائي فيكم تستخدموا الويسك المضرب اليدوي بخفق البيض. والمكونات يا أما بتقيسوها بالفنجان فنجان القهوة يا أما بتقيسوها بالكاسة اللي ساعتها 250 ملي. وبعد ما خلصت خفق البيض فضيته بجار. هلا رح أضيف فوق خليط البيض 7 فناجين طحين يا أما كاستين وثلث من الطحين، وبضيف فوقهم معلقتين كبار من البيكنج باودر. بنخلهم فوق خليط البيض وبقلب بالوسك من تحت لفوق بهالطريقة. بضل عم أقلب ليختفي الطحين تماما. بنخل شوي شوي وبقلب. لازم ننخل المواد الجافة لحتى يطلع معنا كيك ناعم. مننخل ومنقلب شوي شوي من تحت لفوق بهاي الطريقة حبايب قلبي. بستمر بالتقليب لحتى يختفي عند الطحين تماما، تروح كل التكتلات الموجودة بالمزيج أو بالخليط. شايفين حبايب قلبي هذا القوام اللي وصلت له، ما ضل عندي أبدا تكتلات للطحين. وهلأ بجيب قالب الكيك وبدهنه بمعلقة من الطحينة، وفيكن تدهنوه بمعلقة زبدة أو معلقة سمنة وترشوا رشة طحين وبتنفضوا الزايد من الطحين. وهلأ بسكب خليط الكيك بالقالب وبدخل الكيك للفرن محمى مسبقا على درجة حرارة 180 والنار شغالة من تحت فقط، وما لازم نفتح الكيك أبدا أثناء الخبز. بدق القالب دقتين 3 قبل ما أدخله للفرن، وبخليه بالفرن على الرف الأوسط وما بشغل النار العلوية إلا آخر 3-4 دقايق بعد ما أمن إنه استوى الكيك ونضج. وبدخل عود خشبي لما بينضج الكيك بتأكد إذا طلع العود ناشف يعني الكيك استوى. وهلأ طلعت الكيك من الفرن ما شاء الله، شوفوا الارتفاع. وبعد ما نطلع الكيك من الفرن نتركه 3-4 دقايق وبعدها بنقلب القالب وبنطلع الكيك منه لحتى ما يعجن. ما شاء الله شوفوا طراوة الكيك وقد ايه نافخ ومرتفع، والريحة اللي طالعة من الكيك ريحة بتشهي القلب.
زينته بكم شريحة من الليمون وكم معلقة نعناع. ريحة الكيك خطيرة جدا، الريحة عن جد دمار دمار الريحة. وهذا الشكل النهائي حبايب قلبي لوصفتنا كيكة الليمون. شوفوا ما شاء الله الكيكة مرتفعة ونافخة وطرية وسفنجية. شوفوا ما شاء الله من الداخل، وهي لساتها سخنة، حبيت قطعها عشان ورجيكم اياها. شوفوا ما شاء الله الطراوي كتير سفنجة. رح ادوق واعطيكم رأيي فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. الطعمة بتشهي القلب، الطعمة كتير طيبة ومنعشة. وبس برد الكيك غطوه لحتى ما ينشف ويقسى. وبالنهاية بتشكركم للمشاهدة وللمتابعة، وباي باي بحلقة جديدة ووصفة جديدة بأمان الله. كنت معكم أنا عبير الورد من قناة وصفات عبير الورد.